تويا هو أول فندق 5 نجوم مرخص في المملكة العربية السعودية للحيوانات الأليفة. هذا أول فرع للقطط، وإن شاء الله الفروع الأخرى قادمة قريبا للحيوانات الأخرى. وهو متنفس للقط وللأصحاب القطط أنهم يكونون مرتاحين مطمنين. كنت أعاني من مشكلة أنه لما أتغيب عن المنزل فترات طويلة أو أضطر للسفر فترات طويلة كنت أعاني من مسألة أين أضع قطي. هذه هي المشكلة. حتى وجدت هذا اللاونج الجميل بأصحابه الجملاء اللي هدفهم ما هو بزنس ومادي، هدفهم العمل بحب، تفهم طبيعة القطط، بالإضافة إلى وجود تطبيق أستطيع أني أشوف قطي من مسافات بعيدة وأطمن عليه إيش يسوي، إيش قاعد يحصل معاه.